ومنها أن العمل عمل بني آدم يجزى به الحسنة ب10 أمثاله إلا الصوم، فإنه يعطى أجره بغير حساب، يعني أنه يضاعف أضعافا كثيرة كثيرة. قال أهل العلم: وذلك لأن الصوم اشتمل على أنواع الصبر ال3، ففيه صبر على طاعة الله، وصبر عن معصية الله، وصبر على أقدار الله. أما الصبر على طاعة الله فلأن الإنسان يحمل نفسه على الصيام مع كراهته له أحيانا، فيصبر عن الطعام والشراب والنكاح لله عز وجل. ولهذا قال الله تعالى في الحديث القدسي: يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجله. النوع الثاني من أنواع الصبر عن معصية الله، فيتجنب اللغو والرفث والجهل والزور وغير ذلك من محارم الله. الثالث الصبر على أقدار الله، وذلك أن الإنسان يصيبه حال الصوم، ولا سيما في أيام الصيف الطويلة الحارة، يصيبه من الكسل والملل والعطش ما يتألم منه ويتأذى به، ولكنه صابر لأن ذلك في مرضاة الله. فلما اشتمل على أنواع الصبر ال3 كان أجره بغير حساب. قال الله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.